السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الساندويشات كيجيو رائعين ولذاذ بحال هذوك اللي كناكلو في الزنقة، غير هادو كنوجدوهم في الدار كيجيو رائعين ولذاذ كتاكلوهم بعينيكم مغمضين. غادي نعجن معكم داك الخبز ديال الساندويش. هنا عندي كاس ديال الحليب وكاس ديال الماء وواحد المعلقة كبيرة تاع السكر سنيده ومعلقة كبيرة تاع الخميرات الخبز. وغندير جوج معالق ديال الزيت وغادا ندير 5 الكيسان ديال الدقيق صافي. وغادا نديرهم يتعجنوا مزيان، تيتعجنوا مزيان. من بعد ما تعجنوا غادا ندير معاهم واحد المعلقة تاع الزبدة وغادا نعاود نعجن واحد شوية. المهم ها هما تعجنوا، غنخليهم تيخمروا ونرجع معاكم. غنغطيهم ونخليهم تيخمروا. من هنايا شوفوا راه خمروا، غادا نخويهم فوق البوطاجي تيخمروا مزيان. ودابا غادا ندوز باش غنجمع العجينة وغنقسمها على خبيزات. صافي غادا نرش بشوية ديال الفرينة. صافي وغادا نقسم العجينة. شوفوا نتوما شحال بغيتوهم كبار ولا صغار ولا موين. نقسم هذه على 4 والاخرى حتى هي غنقسمها على 4. صافي وهنايا غادي ندير لها بحال هكايا، نحربلها على قبل على شكل باريزيانات صغار. صافي ونجمع داك العيوب لداخل ونقلبها بحال هكايا ونحطها في اللاطه. صافي غادي نستمر بحال هكا تنكمل الخبيزات ديالنا كاملين. كنتمنى تجربوهم، راه كيجيو زوينين ورائعين وساهلين. كيبقى الواحد حير اشنو يدير للغدا ولا اشنو يدير للعشاء. صافي هنايا خليتهم حتى خمروا، ومني خمروا غندهنهم غير بالحليب، غندهنهم بشوية الحليب. ما بغيتو تدهنوهم بالبيض، انا ما بغيتهمش يجيو بحال الهامبرغر، بغيتهم يجيو على شكل parisienne. هذاك الشيء علاش ما درتش البيض. سمحوا لي ضاربني البرد. صافي وغادي نشقهم من هنايا من الوسط وندردر عليهم جنجلان. صافي وغندخلهم يطيبوا. هنا راه طابو كيجيو على هاد الشكل، كنخليهم تيتحمروا من الفوق ومن التحت. وغادا نحلهم من الوسط بحال هكايا. هنا عندي بصله شديتها قطعتها ودرت فيها الملحة وشوية البزار والكمون والتحميره وشحرتها، ومطيشه حتى هي قطعتها على 4 ودرت فيها، خليتها غليظة وجهت عليها البوطه باش ما طيبش التهرى. والكفته حتى هي شديتها درت فيها العطريه تاع الكفتة والملحه وشوية البزار وقليتها بوحدها، وفي الاخر خلطت كفته وبصله باش الكفتة تطلق البنه في ديك البصله. ايوا صافي، هنا غادا نبدا نعمر. غندير مطيشه هي الاولى، كتجي معسله بحال هكايا، غندهن بها الخبز، وغادا ندير الكويرات تاع الكفتة 3 ولا 4 ولا 5، داكشي اللي يكفى. صافي غادا نستمر على هذا الشكل بحال هكا، تنعمر الخبيزات ديالنا وكندير الكفتة والبصله، غنخليها هي الاخرى حتى الاخر، وغنهز بالمعلقه وندير. صافي المهم هاد المطيشه كتجي زوينة وسطهم، راه هي مقلية ولكن مجهده على البوطه باش ما تحلش، بقات شوية صينه. قطعت مطيشه على 4 ودرت فيها شوية الزيت، شوية الملحة، شوية البزار، شوية المعدنوس و صافي، وشحرتها مزيان وشوية تحميره. هادو الساندويشات اللي كناكلو في الزنقة، من الاحسن نصايبوهم في الدار ونوجدوهم، راه كيجيو رائعين والمذاق كيجيو لذاذ بزاف. صافي هنايا ساليتهم. صافي هنا بقات غير هذيك البصيله هي الاخرى، غنديرها من الفوق. بغيتو مطيشه ما ديروش لا بحال هكا، ديروها خضرة ديروها خضرة، ولكن الا بغيتو ديروها خضرة خاص تكال ديك الساعة باش ما تطلقش الماء. صافي غنبدا نهز معلقه تاع البصله ونديرها، وندير وريقه تاع الخس، كونوا غاسلينو تا هو مزيان، وديروه في شبيكه يتسقطر، ومن بعد نشفوه في واحد الزويف. تبقى ديك البصله هي الاخرى كتجي معسله وكتجي زوينة، وتالقى فيها ديك الكفتة المذاق. هاد الساندويشات راه تاكلين بعينيك مغمضين، واللذه والمذاق وشي حاجة مصايبه في الدار. صافي هنا راني ساليتهم عمرتهم، غادا نديرهم في الطبيسيل. الطبسيل ديال سميتو هذا الرباطي ولا الفاسي، فاسي واقيلا مطروز بالفاسي، الرباطي كيكون غليظ، هذا فاسي. ايوا هادو هما الساندويشات، كنتمنى تجربوهم وكنتمنى يعجبوكم. واللي تفرج في الفيديو ما يبخلش عليا ب like واشتراك وال partage، وشكرا للناس اللي كيتفرجوا فيا وكيدعموني، كنشكركم بزاف بزاف. واللي تفرج like.